بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أه نقدم لكم اليوم فتح علبة هاتف الايفون 4 اس. الايفون وصلنا ولله الحمد يوم الجمعة 2 ديسمبر من امريكا طبعا، وهذا مثل ما انتم شايفين واصلنا من امريكا، سعر جيد ومناسب. طبعا هذا هو الايفون 4 اس 64 جيجا لون اسود، حسب متجر أبل في أمريكا سعره $849، ومع التاكس الضريبة $908، يعني بالريال السعودي طلع لي تقريبا 3407. طبعا للأسف عندنا هنا في السعودية هالمواصفات هذه وصل في بعض المحلات المتاجر في الرياض 6000 ريال، وبعض المتاجر الكبرى بعضها مش حقول أسمائها عشان ما عمل دعاية لها، عمل تخفيض ووصلت ل 5200 للأسف. يعني الحمد لله أنا شريته بسعر مناسب. يعني نبدأ بسم الله، نفتح العلبة. هذا هو الايفون 4 اس، وهذا علامة الاي كلاود اللي يجي مع التحديث الاي او اس 5، اللي هو يجي دايركت مع الجهاز الايفون 4 اس. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا هذا هو الايفون 4 اس. انتم شايفين يعني الفرق بينه وبين السابق ان الانتينة كانت بس تحت، والان حلوا المشكلة صار تحت وفوق. خلاف كذا ما في أي فرق ثاني سوى في النظام في الجهاز. طبعا مواصفاته كاميرا 8 ميجا بكسل، و يعني ومستخدم فيه معالج اللي هو مستخدم في الايباد 2، يعني وأسرع ب7 مرات من الايفون 4. والعلبة هي نفسها، يعني نفس العلبة. يعني هاي السماعات أو الشاحن هذا، وهذه السماعات. طبعا الفيش يمكن مختلف، يعني جديد، يعني أفضل، يعني 2 أفضل من الفيش اللي يجي 3. طبعا بس حبيت أقدم لكم في هذا الفيديو وفتح علبة الايفون 4 اس، وفي نفس الوقت اقدم لكم نصيحة اللي يقدر منكم انه يشتري الجهاز من الخارج. انا عن نفسي شريته من امريكا، ممكن تشترونه من متجر بريطاني او متجر امريكي عن طريق النت، ويوصلكم سعر افضل بكثير من السعر اللي عندنا في السعودية. وشاكر لكم متابعتي، وللتواصل مثل ما يظهر عندكم على الشاشة على حسابي على التويتر أو من خلال الإيميل عبر الآي مسج. وشاكر لكم، شكرا جزيلا.